سلام دعني هابلنا زخبركم تخاتلتي لسان تقارو زيناتنا يزعلت حزنا مصينا لنا في الماقن أند يا رستاتهم أول علي إرتراب بخلت أنفتات أورنتي خفت كم زلو تحبير جنرال مقبي هاي لتدالينا لنا كمل قلص كم زقبرتها قليدز جنرال ودو ورد بلز إيقيو بزبل كاب سلطانا نخأل سرحيت كم استجمرت حبير أسمرانا يدرون مدقعت خبص حاكم زخأل تقليدز زبلون قالتنا لونا حجر معنا وزرزرام فلماقن شنالنا سبسكرايب مدلوتنا دما لايكن شيرن بمقاربي تسابي خونو سناي مكتتال على إيرترا بخلت أنفتات أورنتي خفت كم زلو تحبير نايتيب أمباسادر دينا مفتي شعبيا وري ركاب زحزناي تقراي جزءات نخوات صناي علم حزب سعنتنا خجبر يفاو متصوعتا كم زجبر يفلت أزني أبي أحمر تلاخذ هون أمباسادر كم زعينة مجلس خوت زخالن كم أبي أحمر استوها إزاز كم زخون زفلت أبي أحمر شعبيا جزءاتي وري رئيلو نعلم زفلت زلو جزءات تقراي مملاس ويدمان حزب تقراي حالي انتهيكونس بحيالة هجر استوها وجزء يسل زلوان تجزعينا مجمار كم مخنيات كتقاملو دالي إيو كبلون ليك أونت بوليتيكا قليصة سلازر ما أبي أحمد بحبرات عرب إمريت استوحاوة الأخون مفصام شعبيا جزءاتي وريران بزبل مخنيات حول علي إرترا كونات مجمار زعلمة كم زخونة تحبير بتماساسال من قدي أنصار هاقراوي إسراوي السودان زك على زول عماص حي السودان زقات أمهنين كزياوي شنفت حتى شعبيا إيو كبل ميديا مجلس كم زهابتها فليتهم مرحيت عماص حيلة زخونة جنرال حمدان داقال بزهابو مجلس إرترا أب سودان مسلطنة مأخلات كفيتا دقفت جنرال البرهان زخونة منا أسين السودان الناسلطنة كبير شنفت كبس حنس اللي قبرت حيلي أنا خيراب لعلي إرترا حنا نايم في دايس وقمت خوصدية كبل كم زقلت أتفليت جنرال حمدان داقال دحرات زتوهابو مجلس دمامس أبي أحمد نمزتين أب إثيوبيا كم استوق عزم نمفلات تخايلو قاب سودان استرخبو أمنات مجتات كم زحبروا سراويت عماص حيلي سودان أو حد كفالات السودان ولا كانت هلون مبزحتي كم موت المؤصلة استرفت سراويت ناب قربيت هاجر دو السودان كم زتشاجرت قليص سلازد ما بعمص جنرال حمدان داقالو زمرح سراوي السودان تدخيمون مدفع بصف بصيحون كم زخنا في الفلات حبيرة قبز بتوسخ بجنبار بوري ونشعويا خوقع استدالو حيل كم زلو في الفلات هرات كيلو حبيرة مننت أت بجنبار بوري تدالي زلو حيلين جزء زي في اللتقوان تخون حبرات عرب إمارات الدالو تحيلك خون كم زخل قمتات نوصي ركبه كاب قالت في الفلات استرخوا حبريتا كم زحبران بأنفت إثيوبيان بأنفت السودان نابل علي إرترات أورنت خفت كم زخونتها قليصون سلازد ما وشتاوي قداي هاجرات إن أتا نلعل سالست عامتات أورنت كتقاصاص أنحت بولك أمل خي سياسة فرق تمرح إرترا حجي قبل علي أتحسيب نزل عنا وخينات كمي كتمكتو إياد زبل هاي بزحات حتى كم زخونتها فليت أبزو قد حسابهم زهاوتان تنت كم زقلت أول شعبية أبز قاصاص زلط أورنت انت تشنيفا إرترات بهالهاجر زي كتهلو تخاليا كبلوات أنكي جنرال مقبي هاي لتدالينا لنا كبل قلص كم زقبرت حبيرة أمونغو إرتران إثيوبيان أورنت نمجمار نايكلتين هاجرات وتدرو أزازتن سراويتم هزوز تأزاز كم زحاون دا تقلص أي ركب بمسارة تيسترقب حبريتا بفلاويلك أملخ إساياس أفورك كل هاجرون مكل خال ناب جنبار كخطة على وزبل تأزاز كم زحابة تفليت أبزح جوان أمونغو إرتران إثيوبيان كبير نايك آلات مللس كم زلا يفلت ولك أملخ إساياس أفورك سراويت إثيوبيا بقى عزيب له سراويت يقيلون بترجع مكجلس انت تنحكوا حججن ملء كتفقلو زخال عدل سفيح سلا زخانا كبير عدا كم زركب زرخونا أي حبريتا يرد كاف الفلاتنا استرخوا حبريتا كم زحبرو بولك أمل إساياس أفورك استدعاش وجلها مسمر حت حوحات إنها تراخبة سراوي تجراي بقولني إرتران خاصة في سرح كم زلوا تفليت سلازد ما شعبيا كاب سراوي تجراي دقاف انت زي رخيبو كتفقلو زخال عدل عبي كم زخانا تجلس بولك أمل إساياس أفورك تمرح إرترا بتحر وجن بأبي أحمد بتخلي وجن دما بعمات جنرال حمدان داقالو زمرح سراوي السودان قبل علي إرترا وتدرسوا قمتر موساد المدلواتهم كم زودون دا تجلس أي ركب مع خنا زينا فيدرال بجنرال مقبي هاي لازم مرة حسراوي تجراينها بإرترا مسمرحتي إرترا زتتاتي كايل كم زلوا الناس أبصباي ركبان إذن أفن إذن فيدرال منجس زخنا مع خنا زينا جنرال مقبي هاي بإرترا قبابلنا تجبرلنو إلان زرقحوا فيديو ون كم زلون أب محبراوي ميداي قبابلا كم زلون تفليت يخون برأت استزرقح فيديو من نتات جنرال نصر بزخنا من قدس لزي الرأى من رقاقاس كم زي كألب بزحات مهراتنا قلس إيركبا حج كاب سودان استرخوا حبريتا كم زي حبر عماص جنرال حمدان داقالا بالعلي إرترانا يدرون مدقعات المكيار مدلواتي ودي الله قبل كم زي قلس أتحبيرا جنرال حمدان داقالو تشني
ዳርጋ ካብ ኩሉ ግዛኣታት ሱዳን ከም ዝሓደመን ናብ ጎረቤት ሃገር ደቡብ ሱዳን ሰራዊቱ ከም ዘጓዓዘን ዝፍለጥ እንትኸውን ንሸንፈቱ ቀንዲ ምኽንያት ድማ ሻዕብያ ምዃኑ ከም ዝገለጸ ዝፍለጥ እዩ። ስለዚ ድማ ጀነራል ሓምዳን ዳጋሎ ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ሕናናይ ምፍዳይ ስጉም ተኸስድ እየ ኢሉ ብዝገለጾ መሰረት ድሮናት ሕብራት ዓረብ ኤምሬትስ ተጠቒሞም ኣብ ልዕሊ ኤርትራ ስጉምትን ምውሳድ ምድላዋት ከም ዝወደአ ምሽጥራዊ ፍልፍላት ኣጋሊጹ። ይኹን እምበር ሻዕብያ በይኑ ከም ዘይኮነን ሰራዊት ትግራይ ኣብ ጎኑ ከም ዝስለፍን ፍልፍላት ንሓበር ይርከቡ። ጀነራል ምግበይ ሃይለ እውን እንተኾነ ከም ህዝቢ ከይንጠፍ ሰራዊትና ሙሉእ ምድላው ክገብር ኣለዎ ክብል መደረ ከም ዘስምዐ ዝረኸብናዮ ሓበሬታ የረድእ። ጀነራል ወዲ ወረደ በልጽግ እዩ በዝብል ካብ ስልጣኑ ንኽእለ ስርሒት ከም ዝተጀመረ ተሓቢሩ መራሕቲ ሕወሓት ጌታቸው ረዳ ህዝቢ ትግራይ ክሒዱ በልጽግ እዩ ብምባል ንኽልተ ዓመታት ኣብ ሓያል ጎንፂ ከም ዝጸንሑ ዝፍለጥ እዩ። ጌታቸው ረዳ ፕሬዚዳንት ግዚያዊ ምምሕዳር ትግራይ ኮይኑ ምስ ተመረጸ ብፍላይ መንእሰይ ሓይልን ምሁር ሓይልን ይድግፎ ከም ዝነበረ ዝፍለጥ እዩ። ምኽንያቱ ድማ መብዛሕትኡ ህዝቢ ትግራይ ኣብ ልዕሊ መራሕቲ ሕወሓት ከቢድ ቅርሕንቲ ስለ ዝነበረ እዩ ክብሉ ምሁራት ገሊጻ። ጌታቸው ረዳ ህዝቢ ትግራይ ብመራሕቲ ሕወሓት ተስፋ ቆሪጹና ኣለወ። ህዝቢ ትግራይ ዝደለዮም ሕቶታት ኣብ ክንዲ ምምላስ ሕወሓት ንምብታን ካብ ኣብይ ኣሕመድን ብልጽግና ኦሮሞን ተልእኾ እናተቐበለ 2 ዓመት ንህዝቢ ትግራይ ዝርአ ስራሕ እንተይሰርሐ ከም ዘቃጸሎ እቶም ምሁራት ወሲኾም ሓቢሮም። ስለዚ ድማ ጌታቸው ረዳ ንሱ ዝመርሖ ዝነበረ ግዚያዊ ምምሕዳርን ድጋፍ ህዝቢ ትግራይ ዝረኸበሉ ዕድል ስለ ዘቃጸልዎ ኣብ መወዳእታ እውን ስርሖም ተጋሊጹ ካብ ስልጣኖም ከም ዝተኣለዩ ዝፍለጥ እዩ። ካብ ፍልፍላትና ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዘሕብሮ ቀዳማይ ዕላማ ብጌታቸው ረዳ ዝምራሕ ዝነበረ ግዚያዊ ምምሕዳር ትግራይ ሕወሓት ምፍራስ ከም ዝነበረ ተገሊጹ። ይኹን እምበር ብዙሕ ደጋፊ ዘለዎ ሕወሓት ብልጽግና ኦሮሞን ኣብይ ኣሕመድን ከም ዝሓሰብዎ ክትፈርስ ከም ዘይከኣለትን ኣብ መወዳእታ እውን ሽርሓራት ኪሎን ብልጽግና ኦሮሞን ከም ዝፈረሰን ተሓቢሩ። እዚ ከምዚ ኢሉ እናሃለወ ጀነራል ወዲ ወረደ እውን ካብ ስራሕቲ ጌታቸው ረዳ ዝተፈለየ ከም ዘይኮነን ደገፍቲ ሕወሓት ዝኾና ሚድያታት ብቕልጡፍ ካብ ስልጣኑ ንኽእለ መፀዋዕታታት እናቕረባ ከም ዝርከባን ተፈሊጡ። ሕጂ ዝተረኸበ ሓበሬታ ከም ዝገለጸ ድማ ሕወሓት ጀነራል ወዲ ወረደ ካብ ስልጣኑ ንኽእለ ውሳነ ከም ዘመሓላለፈት ተገሊጹ። ነዚ ስዒቡ ድማ ጀነራል ወዲ ወረደ ካብ ስልጣኑ ተኣልዩ ዝብል ዜና ትፅቢት እናተገበረሉ ከም ዝርከብ ተሓቢሩ። ዜናታት ናይ ዝዕለት ነዚኦም ይመስሉ ነይሮም። ስለምከታተልኩም ነመስግን። ሰላም።